يا ممرهمي يا ست الأخبار، قد نلت تعظيم من عور الأكبر، وهبت تعظيم من عند قد صار، وحمدت الخالق من ذا لا يحتار. حجابا للكلمة، فاحتار فيك أربع للتفسير. الحسن العظيم، أنت كنز الرحمة يا عون المساكين، بك زلت النقم يا قدس الجد وشفعتنا في الزحمة، يا أم الرحيم. يا أطهار يا نور الأنوار، يا كنز النعمة يا أم الرحمة، أنت يا كرمة المبنو أسماء. من كل الأضرار ربك من صغري لما رأى طهري، فاحتك بذكري في كل الأفكار. ونصرته الأبصار، سرى العوسك والنار في تتأجج، وأغصى
فراق ماتت كتب ما انا زدت في تلد عما نوئي ملك الكبار فحسقي الرأب دخل في رب الأرباب وختم البر مهاب علي المدار نظرت فوق الأركان شبه ابن الإحسان فله السلطان على كل الأرض فهو رب القوة فمن حوله تغمى قولوا وغفوا من عظم هو الوطر التاني داود بالتهاني يرتب في الألحان مع ضرب الطفال على من كبي عصا اثقل في قولا ما اخفي لكني ارجو واثر والثامن رنام في العزهر يا اخترها المعظم وكللها بالفخار التاسع جل هيظهر حقا منها الاله والبكوريه بحزن ووقار البطر العاشر أطلع القاضي في سيزاهي مسكن الأرض نبيو جنب الدار مثلك أيتها البيت لأنك فاجأت الأسر عن آدم والعار يا سيدة الأكوان يا فقير الإيمان أنا عبدك حيران
لك خير من يسمع وللدعاء يقبل ويسمع ويا ذاك الساعة ضربات الماء في الحوضة في نظم المسكين نقول الأوتار والبسوا بالياق ويقول آمين فيتشفع في الحوضة والنظم المدى عن كل نقول الأوتار مرة تاني نقول الأوتار مرة تاني الوتر الأول قولا مبكات بالعذراء تحبات الملك الجبار البطر داود في الثاني يرتب للألعاب مع ضرب القتال الثالث يا ابناء انت مؤتمنا بالنور مشتملة والرب لك اختار الوتر الرابع اصغي يا سامع زق شائع في كل الاقطار والخامس قبا دي حمامية تظهر بالذاب الاكبر على منك بيع صار بالسادس قلبي قصدا ما اخفي لكني واسهر اشهار السابع اذ قال يا جبل الله العال تجسد منك المتعال بلا شك ولا انكار والثامن رنان للعذراء مريم اختارها المعظم وكللها بالفخار التاسع جلعتها كظهر حقا منها الاله فهو ابنه والبكوريه بحزن ووقار البطر العاشر الله القادر في سيوف ظاهر مسكن الأبطال لم يوجد في الدار مثلك أيتها البيت لأنك فككت الأسر عن آدم والعار يا سيدة الأكوان يا فقير الإيمان أنا عبدك حيرا غارق في الأوزار حالي وقد بيت لا تترك يا بيت قصدي من ابنك عتق من لأنك خير من يشفى وللدعاء يقبل وما وعنك الدفاع ضربات المحكار ونهار يا مسكين والبس بالعقيد وقول آمين آمين فيتشفع في الحضار والنظم المسكين ده مدح
تقوم ونادية كين والبسوا بالياقين ويقول آمين فيا تشفع في الحفظة ونظم المثل مدى عن كل حين ما يومين سوى سيدة الأرض قم ونادية